السلام عليكم، معكم سليمان فرج، مؤسس جمعية باقي الخير. حنا الان كنتواجدوا في ساحة الامم من اجل الحملة ديال التبرع بالدم لفائدة ضحايا الزلزال ديال مدينة مراكش والنواحي. بهذه المناسبة كنعزيو اسر الضحايا وجميع المغاربه، وكنشكروا السيد الوالي على هذه الفكرة هذه وعلى الثقة ديالو اللي وضعها فينا باش نكونوا كجمعية باقي الخير من المنظمين ديالها. والحمد لله، كما كتشوفوا اقبال كبير، المغاربة دائما متضامنين مع بعضياتهم في حالات بحال هيدا، وكنشكروا الناس اللي ساهموا في هذه العملية هذه. وحنا باقيين لا مستمرين، يمكن غدا ونهار الاثنين، فمرحبا، اللي بغى يجي يتبرع في سبيل الله مرحبا. بالنسبة اليوم جا كان اقبال كبير، يعني كاين ثلاثة مراكز، كاين CHU، كاين نقطة الحليب، وكاين ساحة الامم اللي هي دابا. حنا في ساحة الامم لحد الساعة فرقنا 370 نمره ووقفنا، حيث ما يمكن ما حتى هذا العدد يمكن ما يقولش. لهذا ان شاء الله كاين نهار غدا ويمكن نهار الاثنين. السلام عليكم، معكم اكرام من جمعية باقي الخير. كيف ما كتشوفوا، اليوم كاينه هنايا واحد حمله ديال التبرع بالدم على حسب الناس اللي محتاجين الدم، على حسب الزلزال اللي وقع البارح. صراحة الله كانت فاجعة كبيره، فبزاف ديال الناس اللي خافوا على العائلات ديالهم وجاو يتبرعوا، حيتاش بزاف ديال الناس هنايا ساكنين في طنجه اللي العائلات ديالهم ساكن محتاجين الدم. فصراحة الله ما كناش كنتوقعوا غادي يجيو هاد الناس كاملين. حنا عارفين المغاربة كرامين وكيقدروا يعملوا بزاف ديال الحاجات باش يعاونوا بعضهم، ولكن تبارك الله كان واحد الاقبال كبير بزاف. جينا نتضامنوا مع خوتنا المسلمين المغاربه، وكنشكروا بعدا جميع المسؤولين اللي قاموا بهذه البادرة الطيبه. ان شاء الله ونعطيو الدم ديالنا، هذا اقل ما نقدموه، الدعاء والدم اللي غادي نعطيوه ان شاء الله. والله سبحانه وتعالى يرحم مرحوم اللي ماتوا واللي مساكن اللي بقاو عاود مشردين. والله تعالى تبارك هذا التضامن هذا يكون ان شاء الله بالخير ان شاء الله. وجينا هنايا الحمد لله بالحماس باش نعطيو الدم، وحنا متحمسين، وهذه اضعف ما غادي نعطيو، والله سبحانه وتعالى يوقف معنا في هذه المحنة هذه، وكنشكروا جميع المسؤولين. جيت اخي باش نتبرع انا بالدم، وكنشكر جميع المغاربة اللي جاو لهذا النهار هذا لنا. الحمد لله، المغاربة دائما كيتحدوا في اي حاجة ديال الخير. تبارك الله، المغاربة كاملين جاو هنا، النص تقريبا مع 10 الناس، 500 الناس اللي كيدوزوا، وهذا وعزاؤنا واحد. المغاربة كاملين البركة في راسكم، والله يرحم موتانا، وهذوك اللي باقي ما تجبدوا ان شاء الله دابا يجبدوهم، واللي في المستشفى الله يشافيهم ويعافيهم. والحمد لله، هادشي ديال الله سبحانه وتعالى، هادشي جا من عند الله. اي مغربي كيسمعني دابا يمشي يتبرع في سبيل الله. اول حاجة عندكم اجر كبير مع الله سبحانه وتعالى، وغنعطيو لخوتنا المغاربه، سواء المغاربة ديالنا محتاجين الدم ديالكم. الله يرحم والدين، الله يجازيكم بخير.